مغرب زوين باش الطبيعه اللهم بارك كذا وا في والدينا في تربينا في كبرنا في تولدنا اوكي اختي باش دير فيه حياه صعيبه بزاف ودابا 36 عام كنت راسي مت انا واقيلا سابقا لي والو لا دار لا دوار فين المراه وفين هما الاولاد واش كان المغرب في السبعينات بحال هكذا ما كانش هكذا في الثمانينات كان هكذا ما كانش هكذا المغرب هو غادي هو كيتقدم تبارك الله كل شيء فيه كل شيء زايد فيه راه ما كنهضروا على هاد البلاد هكا الا وغيورين عليها دائما تتبقى بلادنا هي بلادنا في الممشي ديت مقبوع في السبيطار مقبوع في المحكمه مقبوع في الجامعات مقبوع في الممشي ديت مقبوع المغرب كله فيه الحريه الحمد لله ما كاينش شي واحد حبسو شي حد ولا اللي بغى يدير شي حاجه كيديرها Si on veut se plaindre, on peut se plaindre. Et bien sûr, il y a des choses qu'il faut changer. الحاجه الوحيده اللي ندمت عليها هي القرايه ما قريتش حيت كان بابا ما عدوش باش يشري كتب وداك الشيء كنا كنقراو حتى وصلنا للسته بغينا نهبطوا للمدينه صافي ما لقيناش كنديروا وانا نخرج المدرسه راه كنمشيو من هنا كنضربوا 10 كيلومتر 10 كيلومتر باش تضربها كتمشي المدرسه بحال هكا كتسارح فيها وكترجع حتى واحد ما عندي فيه سوق انا في هاد الدنيا هادي هي الوالده ديالي والوالد تشوف هذا التكرفص تاع مراو ملي تنشوفها بحال هكاك صافي تن ما تنويش ري غتبدل غسل المغرب الناس ريح لين دا تسكرغ الناس حلال تغنزبل الشوارع تكسغ اللي دار لك الخير دير له الخير وحتى اللي دار لك الشر صبر له ودير له الخير ياك سمعتي قلت له دري صغير خلق السعاده برويده وغادي يدافع وفرحان سعادتك تخلق باي حاجه الحجاج ماشي الفلوس هما اهم حاجه في الدنيا راه الصحه هي اللي اهم حاجه في الدنيا مثلا نقول لك زعما مثلا نعطيك مليون وقت لي راسك لا راه ماشي فلوس هما اهم حاجه في الدنيا ماشي مواطن عبد الفم مواطن خصك دير شي حاجه للبلاد ماشي مواطن انك تفيق حتى 12 النهار ولا الوحده ثمن ديال البارح بيت سكران ولا بيت مقرقاب ولا بيت كامل حشيش ولا بيت هادي ولا هادي الطفوله ديالك كانت مجرد وحده عرفتي شنو تأدي مسؤوليه ما لعبتي كيف البنات ما ضحكتي كيف البنات ما حبيتي كيف البنات ما حتى شي حاجه تجي واحد الوقت تتزوجي تيجي واحد تيعطوه لك تيقولي لك تزوجي به واش حبيتي هذاك الانسان لا تحرمت من والديا اللي ما ما عطيتهمش اللي عطاوني وسرتو الوالده الله يرحمها مسكينه هي اللي عقلت عليها مزيان خدمت عينها وضربت عينها تماره ولكن من بعد فاش دخلت انا للخدمه توفات على الحب بقيت نحلم ونعيد نازل من الحزن للعيد نصحى لقاها دنيا مالو اسمنت وحديد حب تغير زمن طلع هبط في ثمن تبع السوق عمله وذهب الحب ماشي دو واحد الحب خصو يكون جماعة يعني بلا حب والو عندي ما لا نهاية الأحلام ديما بنادم كيحلم هكا باش عايش بنادم الأحلام كثيرة ولكن ربما ما غاديش تحقق فيها شي حاجة الأحلام احنا ما كاينش الاحلام في المغرب اختي احلام الولد الدراري واش اختي الولد حي شعبي بحال انا راه ما كاينش الصباح كتفيقك امك كتقول لك صافي ما بقاوش الاحلام
والشعب اختي كيحلم مسكين كما كيحلم الشعب الشعب مع الدم مسكين هو كينعس بعدا باش يحلم بالنسبه لي انا بحال الراجل معاك انا اللي كبرت الدراري فهمتيني انا بحال الراجل بحال المراه دابا انا عايشه بحال الراجل كبرتهم مني صغار حتى كبروا نتمنى المغرب يكون مزيان ومعاون وفيها السياحه فيها المعامل فيها الخدمه فيها الشغل بغيت نقرا فين ما مشيتي بعدا تعرفي غير لادريسه وانا دابا الا ما سولت الناس ما نطلع في الطوبيس الطوبيس انا ما تنعرف النماري ديالو والله ما تنعرفهم الاستاذات كاع ما كنحملهمش انا اصلا وما عزاش عليا هما اللي ما كيفهموا والو وكيبقاو يعطيو العصا انا طيبه واش قربنا مزيان وتمشي وحنا دائما كنتمنى نكون شي نكون شي خدام ديال شي ديال شي حاجه اما ديال شي مهندس اما ديال السعادة صعيبة شوية أنا ما عمرني عشت في السعادة باش نعرفها أنا السعادة من نهار تجوزت ما عمرني عرفتها نشوف الناس السعادة وحتى نلقى سعادتي معاهم اليوم كاين حريه التعبير كاين عندنا بزاف ما يدار كشباب عندنا بزاف ما يتقال وخصنا نقولوه ما نخليو حتى شي حاجه لداخل ديالنا حقاش شي الا خليتي داكشي لداخل ديالك راه غادي يبقى لداخل ديالك ويموت معاك لداخل ديالك خصنا نغيرو دواتنا نغيرو الحومه ديالنا نغيرو المدينه ديالنا نغيرو الجهه ديالنا نغيرو الوطن ديالنا كيف ما بغينا حنا ماشي كيف ما بغاوهم